السلام عليكم اخوتي. اليوم قررت ان شاء الله غادي نخوي الدوار. راه الناس ديال الدوار طلعت لهم في راسهم، ومن بعد شوية على هاد الفيديوهات ديال الطبيعه. هاد النهار هذا غنمشي لواحد البلاصة ما غاديش نتسارى، كونوا هانيين. غادي اخوتي نبدل هاد الويفي، راني جبتو وما خدمليش، ودابا على همي وسعدي وغادي في الحراره. ومنها تكتشفوا شوية الاجواء والطبيعة ديال البلاد. يعني راه ما كايناش غير هاد الطبيعة هادي. تقدروا بحال دابا تقولوا لي الطبيعة هادي راها زوينة وبسرعه، ولكن انا ولفتها. نبدلوا شوية الروتين، وانا ملي كنخوي الدوار ما كنخرجش نبدل الروتين. لا كاين شي تماره، لا كاين شي بوطه خاوية غنعمرها، لا كاين شي تيد، لا كاين شي، المهم راكم فاهمين. يلا اخوتي نمشي نديماريو الموطور ونمشي. هيا بينا نبعدوا على هذا الروتين ديال الدوار. قال لك اسيدي طلع لهم في راسهم. انا غادي، انا غادي. دابا هاد الحماره قاطعه عليا الطريق. دابا كي غندير انا ندوز؟ غيقولوا لي كي غندير ندوز. ابا قاعد، حيد حيد هكاك. يا دابا مزيان. هو هي على حرارة خوتي، قسما بالله الحرارة شاعله العافيه. الله يدير شي تاويل الخير وصافي. دابا حنا وصلنا للقدرون، اي والله وصلنا على خير وبخير. هاد البلاصة كيقولوا لها البازله الخوت، طبيعة ربيعة. ودابا خوتي كما كتشوفوا وصلنا لل village. غادي نديروا ال casque ديالنا بحال ما هكا، وغادي نعيطوا جبد والسلامه، ونطلبوا اطلبوا لي السلامه، طلبوا لي السلامة الخوت، راه الطريق خايبة. وكيقولوا مالي المطر ما كيطيروا. انا والله الا كنمشي غير بشويه، وقسما بالله الا كنمشي غير بشوية بالله. ويلا الا عرفتوني فين غادي نعرفكم معلمين. انا غادي نقلب لكم الكاميرا وغادي تشوفوا. والله الا خوتي وصلت عيان، يلا وصلت دابا. بغيت نعطي هاد الويفي باش نبدلو يعطيني شي ويفي مزيان. قال لي عندك المشكل ديال الكارطه، خصني نحيد منها الكود وديك الساعات ندخلها وديك الساعات غادي يخدم. راكم عارفين انا كنبغي نمشي نسرح، كنبغي نمشي نخدم شي شغل، نمشي ندير اي حاجة في العربية. انتم عارفين كنبغي نديرو في جيبي، فهمتوا؟ كنبغي نديرو في جيبي ونمشي على جنب الراحة ويبقى تليفوني في يدي. يلا شكون اللي عارف هاد البلاصة هادي؟ عارفو معلم. ها هو الناس ولاد البلاد راه ما يعرفوا هاد البلاصة. حنايا وصلنا لتاونات الحبيبة، وانتي الشغلة بالي، وديما العمالة تاونات، وديما تاونات السيتي، ومرحبا بك الا جيتي. ودابا قضينا الغرض ديالنا وغادي نهودو بحالنا. عرفتو علاش؟ حيت تابعني الشغل في الدار. والله الا كنت باغي نشرب شي قهوة بالله الساعة ما كتابش، فهمتو؟ بنادم هو يمشي يروع غلمو بقرو. وتحياتي لولاد بلادي وبنات بلادي فين ما كانوا، والناس اللي وصلوا معايا لهذا الفيديو هذا حتى لهنا بالروج ولا شي قليب وشي abonné. المهم الا ارتحيتوا ليا، الا ارتحيتوا ليا ديروا داكشي اللي خصو يدار، ما ارتحيتوا الصافي.